Bismillahirrahmanirrahim, salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Une nouvelle vidéo, Inch'Allah, فيها une explication ديال le support de cours numéro 10 واللي العنوان ديالو bien sûr هو la matrice BCG. Bien sûr غادي نشوفوا شنو المعنى ديال هاد لا ماتريس، شنو يعني كاع دوك الامور اللي كتهم هاد لا ماتريس، مي افون نذكروا ان بتي بو بداكشي اللي شفنا لا ديرنيير فوا وشفناه في لو سيبور دو كور نيميرو 10 اللي بيان سور العنوان ديالو كان هو لا سيغمونطاسيون ستراتيجيك. لاحظنا بيان سور بان اون فوا كنديرو سكون ابيل ان دياغنوستيك ستراتيجيك، اون فوا لا ديتيرميناسيون ديال les FCS, les facteurs clés de succès ou l'avantage concurrentiel, logiquement خصنا مباشرة ندوزو لشي حاجة سميتها les options أو les choix stratégiques، وكنسميوهم aussi حتى les orientations stratégiques، يعني الاختيارات الاستراتيجية أو التوجهات الاستراتيجية. مي لاحظنا بأن ما يمكنليناش نتكلمو على لو شوا ديال اون استراتيجي بالنسبة لأون انتربريز اللي عندها اون اكتيفيتي ديفيرسيفيي، يعني عندها بليزيور اكتيفيتي. ما يمكنليناش نفرضوا على واحد لونتربريز انها تطبق نفس لا استراتيجي بالنسبة لي زاكتيفيتي ديالها كاملين، وهنا كانت الضروره ديال نديرو شي حاجه سميتها لا سيغمونطاسيون استراتيجيك، اللي هي التقسيم او التجزيء ديال لاكتيفيتي. هذاك التقسيم والتجزيء ديال لاكتيفيتي كيخلي اننا كنوصلوا لسكون ابيل دي داس، دي دومين داكتيفيتي استراتيجيك، يعني لونتربريز كتقسم لبليزيور داس، وكل واحد من هاد لي داس بيان سور خصنا نلقاو ليه لا استراتيجي اديكوات ديالو. ولكن السؤال هو كيفاش ممكن اون فوا درنا هاد لا سيغمونطاسيون استراتيجيك، كيفاش ممكن اننا نعرفوا اشنا هي لا استراتيجي اديكوات، يعني ديك الاستراتيجيه الملائمه لكل داس. واش ما كاينش يعني واحد الطريقه اللي ممكن انها توجهنا، تعطينا واحد التوجيه في الاختيار ديالنا لا استراتيجي؟ يعني الا افترضنا مثلا واحد لونتربريز عندها اون اكتيفيتي وقسمناها لربعه ديال لي داس، الوغ هادوك لي داس كل واحد فيهم من المفترض انه غادي تكون عنده اون استراتيجي اللي كتختلف على لوطخ داس. ولكن السؤال هو واش ممكن نلقاو واحد لا تكنيك اللي غادي توجهنا بشكل سهل وبسيط وتعطينا فكره على اشنا هي الطريقه المثلى اللي ممكن اننا نتصرفوا مع هذاك لو داس، او شنو هي هذيك لا استراتيجي. دونك هنايا كيجي الدور ديال هاد لو سيبور نيميرو 10 و سورتو هاد لا نوسيون ديال لا ماتريس بي سي جي، واللي معاها دوطخ ماتريس اللي غادي نتكلموا عليهم بيان سور. دونك هذا شنو كيعني باننا مازال في واحد المرحله، يعني بحال غادي نقولوا اون بيريود دو ترانزيسيون، يعني بين يعني لو ديagnostic stratégique ou le FCS ou bien sûr l'avantage concurrentiel ou les options stratégiques. Et ben بيناتهم شفنا بان غادي يكون عندنا جوج ديال غادي يكون عندنا سكون ابيل دوك لي بريالابل او شوا دون استراتيجي. هذوك الامور اللي خصنا نديروها قبل ما نختاروا واحد لا استراتيجي. واول حاجه اللي خصنا نديرو قبل ما نختاروا اون استراتيجي كانت هي لا سيغمونطاسيون استراتيجيك. الوغ النقطه الثانيه هي اللي غادي نتكلموا عليها. الوغ النقطه الثانيه اشنا هي تو سامبلومون ديك الاداه اللي غادي تمكننا اننا نوجهوا الاختيار ديالنا ونعرفوا بالضبط اشنا هي لا استراتيجي اشوازير. الوغ هنايا غادي نشوفوا هاد لي زيليمون كاملين اترافير ان شاء الله هاد لو سيبور دو كور نيميرو 10 وحتى لو سيبور نيميرو 11 و لو سيبور نيميرو 12، لانهم كلهم غادي يكونوا دايرين على هاد لي تكنيك هادو، او اللي كنسميهم بشكل عام دي ماتريس. الوغ باش ما نطولوش هنايا غادي نمشيو مباشره بيان سور لو سيبور دو كور ديالنا ونقراو، او ميم طون الا كان شي حاجه اكسبليكير غادي نشرحو. الوغ بالنسبه لو سيبور دو كور نقراو. الوغ لاحظوا بان اول حاجه العنوان هنايا سي الوغ دوزيامون كتعني بان كانت عندنا ديجا برومييرمون، و برومييرمون شنو كانت فيها لا سيغمونطاسيون استراتيجيك. ماتنون دوزيامون اناليز دي بورتفeuilles d'activité. الوغ ملي كنقولوا لاناليز دي بورتفeuilles d'activité
لو بورتفوي بحال كتقول هذاك البسطام ديالي اللي فيه لي زاكتيفيتي ديالي، بحال كنقول هو داك المجموع ديال لي زاكتيفيتي اللي كتمارس واحد لونتربريز. دونك ملي كنقولوا دي زاكتيفيتي نقدروا نقولوا هو المجموع ديال لي داس ديالها. لا رجعنا ليكزومبل اللي عطيتكم، قلت لكم عندنا واحد لونتربريز قسمناها لربعه ديال لي داس. دونك الا سولت قلت لك اشنا هو لو بورتفوي داكتيفيتي ديال هاد لونتربريز، غتقول لي هما لي داس 1 2 3 et 4، يعني عندها ربعه ديال لي داس، هذا هو لو بورتفوي داكتيفيتي ديالها. Donc, il est nécessaire, نقراو دابا le texte, il est nécessaire d'affiner le diagnostic stratégique. لاحظوا هنايا مازال كنتكلموا على le diagnostic stratégique، ولكن اش قلنا هنايا affiner، يعني بحال كنزيدوا نوضحوا ونبينوا مازال هذاك لو diagnostic stratégique، يعني باش يسهل علينا المسألة ديال الاختيار ديال لا استراتيجي. Donc, il est nécessaire d'affiner le diagnostic stratégique en analysant la position concurrentielle et l'attractivité du marché pour chaque DAS afin de déterminer la stratégie adéquate et décider s'il faut développer, maintenir ou abandonner l'activité. Donc, نشرحوا هذا لو باراغراف. دونك اشنو كنقولوا هنايا؟ كنقولوا بان مهم اننا نزيدو نديرو نوضحوا مازال داك لو دياغنوستيك استراتيجيك. كومون؟ باش من طريقه، بواحد لاناليز ندير واحد التحليل ديالاش ديال لا بوزيسيون كونكورونسيال ديال لونتربريز. يعني بعباره بسيطه، كل داس عندنا، ملي كنقول كل داس كل دومين داكتيفيتي استراتيجيك، خصني نشوف اشنا هو الموقع الاستراتيجي ديالنا بالنسبه لهذاك لو داس، ونشوف اوسي l'attractivité du marché. l'attractivité du marché هي الجاذبيه ديال السوق. يعني واش هذاك السوق يعني واش ممكن، واش فعلا كيجر لي زونتربريز، واش فيه واحد الجاذبيه ممكن انه يعني يشجعني انني ندخل ليه ولا لا. دونك هنايا كتلاحظوا باننا عندنا جوج ديال الكلمات. دونك انا ربما غادي نحاول انني نسطر عليهم هنايا. شنو عندنا هنايا؟ عندنا لا بوزيسيون كونكورونسيال وعندنا لاتراكتيفيتي دو مارشي. دونك كل واحد من لي داس ديالنا غادي نحاولوا نشوفوا الموقع التنافسي ديالنا. ودائما الانسان فاش كيقول الموقع التنافسي كيتكلم مثلا واش جو سوي ان ليدر في لو مارشي، واش جو سوي ان شالونجور، واش ممكن نكون ميم ان سويفر، يعني واش انا هو داك الرائد في لو مارشي، واش انا هو الاول في لو مارشي ولا لا، او انا جو سوي جوست ان شالونجور، يعني كنحاول ما امكن انني نوصل لو ليدر، او مجرد تابع جو سوي جوست ان سويفر. دونك هنايا مهم انني نعرف لا بوزيسيون كونكورونسيال. كيفاش غادي نشوفوا لا بوزيسيون كونكورونسيال؟ غادي نشرحوها بيان سور. والاتراكتيفيتي دو مارشي، العنصر الثاني هو لاتراكتيفيتي دو مارشي اللي هي الجاذبيه ديال السوق اللي مرتبط بهذاك لو داس. دونك لو داس غادي نحللوه من جوج ديال الاطراف او من جوج ديال لي ديمونسيون، من جوج ديال الابعاد. اشنو هما هاد الابعاد؟ قلنا الموقع التنافسي لا بوزيسيون كونكورونسيال، و لاتراكتيفيتي دو مارشي اللي هي الجاذبيه ديال السوق. بور شاك داس هادشي اللي قلنا afin de déterminer، وهادشي كله اشنو الهدف منه؟ هو سي دو ديتيرميني لا استراتيجي اديكوات، يعني خصني نلقى الاستراتيجيه الملائمه والمناسبه، اي ديسيدي سيل فو ديفلوبي، واش هذاك لو داس كيحتاج اننا نطوروه، او بيان لو مانتونير، يعني لو غاردي كيف ما هو بلا ما نطوروه، نخليوه في نفس المستوى، او بيان ميم ابوندوني لاكتيفيتي. يعني الهدف هو انني نوصل انني نعرف راسي، وهذاك لو داس اللي انا عرفت شنو الموقع التنافسي ديالي وعرفت اشنا هي الجاذبيه ديالو، نعرف اشنو خصني ندير، واش نطورو مازال نزيد جو لو ديفلوب، او انني جو في لو مانتونير، يعني جو في لو غاردي نخليه كيف ما هو نبقى في نفس المستوى ديالي، او لابوندوني كاريمون نسمح فيه صافي ما عندي ما ندير به، نوقف لاكتيفيتي ديالي ونسمح في هذاك لو داس. دونك هاد الامور هادي هي اللي غادي نكتشفوها بيان سور اترافير هاد لي زوتي وهاد لي ماتريس اللي غادي نشوفو ensemble. Alors, pour cela, les stratèges de l'entreprise recourent à des outils d'analyse. لهاد السبب هادوك الناس اللي متخصصين في لا استراتيجي كيلتجؤوا لواحد الادوات ديال التحليل souvent matriciel. matriciel جايه من اون ماتريس. لا ماتريس ربما الترجمه ديالها باللغه العربيه كيسموها المصفوفه. لا ماتريس جينيرالمون كيكونوا فيها
مثلا بحال يعني بحال كيف ما شفتوا مثلا في l'environnement de l'entreprise كيكونوا فيها مثلا دي كاز 4 ديال لي كاز 8 ديال لي كاز اون ماتريس. حنا غادي نشوفوا الشكل ديال لا ماتريس بيان سور اترافير لو بروميير موديل اللي غنخدموا عليه اللي هو هاد لا ماتريس بي سي جي est développé par des bureaux de conseil notamment BCG, McKinsey et ADL. دونك عندنا ثلاثه ديال لي ماتريس، ثلاثه ديال الادوات، ثلاثه ديال لي زوتي داناليز اللي هما لا ماتريس بي سي جي، لا ماتريس ماكينسي ولا ماتريس ADL. وهادو هما اللي اون برانسيب عندكم حتى في لو بروغرام ديالكم واللي غادي نحاولوا نشرحوهم كيف ما قلت لكم اترافير هاد لي سيبور. يعني بي سي جي غادي نشوفوه ان شاء الله في لو سيبور ديالنا دابا اللي هو لو سيبور نيميرو 10. من بعد لا ماكينسي غادي نشوفوها ان شاء الله في لو سيبور نيميرو 11 ولا ماتريس ADL غادي نشوفوها في لو سيبور نيميرو 12. ولكن اللي اساسي ومهم دابا بور لو مومون باش نحاول ما امكن نبسطوا الصوره. دونك دابا شنو درنا قبل ما نختاروا لي استراتيجي ديالنا؟ درنا اون سيغمونطاسيون، قسمنا لاكتيفيتي، خرجوا لنا دي داس، عرفنا بان لونتربريز عندها دي داس، كل واحد من هاد لي داس اكيد عنده واحد لا استراتيجي اللي خاصه به. ولكن قبل ما نوصل لهذيك لا استراتيجي غادي نحتاج لواحد الادوات، واحد لي زوتي اللي غادي يوجهوني في الاختيار ديالي. هاد الادوات هما هاد لي ماتريس، هاد ثلاثه ديال لي ماتريس اللي تكلمنا عليهم. وهاد ثلاثه ديال لي ماتريس ربما نقدروا نقولوا بان لو بوين كومان بيناتهم او نقاط او نقطه او نقاط الشبه بيناتهم او نقطه الشبه بيناتهم هي انهم كيعتمدوا على واحد جوج ديال الابعاد اللي هما لا بوزيسيون كونكورونسيال، الموقع التنافسي، والاتراكتيفيتي دو مارشي اللي هي جاذبيه السوق. ومن خلال هاد جوج ديال الابعاد كنعرفوا هذاك لو داس ديالنا في التوجه العام ديالنا شنو غادي نديروا ليه. اما غادي نطوروه، وإلا كنا غادي نطوروه غادي نمشيو نقلبوا على دي استراتيجي اللي خاصين بالتطوير، وإلا كنا غادي اون فا لو مانتونير خصنا نمشيو نقلبوا على دي استراتيجي qui nous permettent de garder et de maintenir هذاك لو داس. وإلا كنا اون لابوندون دو ميم غادي نختاروا لي استراتيجي اللي غادي تساعدنا وتعاوننا اننا اون ابوندون فاسيلمون هذاك لو داس. Alors, ces trois modèles cherchent d'une part à intégrer les stratégies des différents domaines d'activité stratégique au sein d'une stratégie globale d'entreprise et d'autre part à aider, donc voilà, donc, et d'autre part à aider les stratèges de l'entreprise à mieux s'orienter dans le but d'une meilleure gestion du portefeuille d'activité de l'entreprise. نبسطوا هاد لو باراغراف. الهدف من هاد لي موديل هادو كاملين اشنا هو اننا بيان سور كل واحد في لي داس غادي نعرفوا بيان سور اشنا هي لا استراتيجي اديكوات ديالو، ومن خلال المعرفه ديالنا بكل داس وبلا استراتيجي ديالو غتكون عندنا واحد الرؤيه عامه وشامله على الاستراتيجيه العامه ديال لونتربريز كيفاش غادي تمشي مع لي داس ديالها كاملين. انا عندي 4 ديال لي داس، كل واحد عنده اون استراتيجي ديالو. دونك غادي اون فوا غادي نعرف لي استراتيجي ممكن ا سو مومون لا تكون عندي واحد السياسه عامه وشامله ديال لونتربريز اللي غادي تمشي بهاد لي 4 داس كل واحد على حساب الخصوصيه ديالو. Et donc كتولي عندي بحال اون سورت دو جيستيون ديال لو بورتفوي داكتيفيتي ديالي، كنولي كنسير هذاك لو بورتفوي ديال لاكتيفيتي ديالي بطريقه اللي تكون عقلانيه، يعني دون مانيير اللي تكون اوبتيمال. بريف باش ندخلوا ربما نتكلموا شي شويه اون براتيك على لا شوز. غادي نبداو سيغتانمون بلو بروميير موديل ديالنا ou la première matrice ديالنا اللي هي la matrice BCG. Alors la matrice BCG غادي نحاولوا نشوفوا premièrement une définition ديالها. دونك عندنا petit a، مادام ان عندنا petit a اكيد غادي يكون عندنا petit b غادي تكون فيها لا ماتريس ماكينسي، و petit c غادي تكون عندنا فيها لا ماتريس ADL. دونك بالنسبه ل petit لا ماتريس او لو موديل بي سي جي، يعني انا دائما ربما كنعطيكم لي زابيلاسيون اللي ممكن تلقاوهم في دي ليفر وممكن تلقاوهم ربما في دي كور اخرين ولا هذا ممكن تلقاو بحال هاد لي زابيلاسيون. دونك هنا الاغلب راه حنا كنسميوها لا ماتريس بي سي جي، وممكن تلقاو هاد حتى لابيلاسيون لو موديل بي سي جي. دونك اول حاجه هي اشنا هي د بي سي جي واشنا هي هاد الكلمه ديال بي سي جي. لا ماتريس بي سي جي
وهنايا هي اختصار ديال اش؟ ديال بوستون كونسلتين جروب. الوغ بوستون كونسلتين جروب كيف ما غنشوفوا من بعد راه غادي نعطيكم حتى تعريف هاد لو جروب هذا او هاد لو بيرو دو كونساي اون استراتيجي. هو واحد المكتب ديال الاستشارات الاستراتيجيه اللي تنشأ في بوسطن. هادشي علاش كيتسمى بوسطن. وكونسلتينغ راه جايه من لو فيرب كونسلتي. كونسلتي يعني استشاره، وجروب اون اونغلي هادي راه سي اون اونغلي بيان سور هي جروب. دونك هو واحد لو جروب اللي تنشأ باش يدير استشارات يعني استراتيجية. Alors, هاد la matrice est un outil d'analyse stratégique permettant d'évaluer l'équilibre du portefeuille d'une entreprise et de positionner les activités selon deux dimensions. Donc, نعاود نوضح ربما شنو مكتوب هنايا. لا ماتريس بي سي جي هي واحد الاداه ديال التحليل الاستراتيجي. هادشي اتفقنا عليه. كنديرو تحليل استراتيجي يعني باش نحاولوا اون بريبار الاختيار ديال واحد لا استراتيجي، بحال كنوجدوا اننا نختاروا اون استراتيجي. دونك كنديروا واحد التحليل. هذاك التحليل كيحتاج ان اوتي. شكون هو هذا الاوتي؟ هو لا ماتريس بي سي جي. دونك هو واحد الاداه ديال التحليل الاستراتيجي permettant d'évaluer l'équilibre du portefeuille d'une entreprise. وهاد لا نوسيون ديال ليكيليبر ربما غادي نسطر عليها، حنا مازال ان شاء الله غادي نرجعوا ليها. ليكيليبر الهدف منه هو انني نشوف التوازن ديال واحد لو بورتفوي ديالي، التوازن ديال لو بورتفوي ديال دو لونتربريز، باش فينالمون نعرفوا واش هذاك لو بورتفوي ديالنا اسكيل ايت équilibré او ديزيكيليبري. وربما هاد الكلمه ديال ايكيليبري ديزيكيليبري حنا تعودنا عليها، يعني الكلمه ديال ليكيليبر او التوازن ربما شفناها حتى في لو دياغنوستيك فينانسيي، ولكن هاد المره غادي نشوفوا اشنو المعنى ديال ليكيليبر ديال ان بورتفوي. كيف ما قلت لكم لو بورتفوي ديالاش؟ ديال دي داس. تخيل بحال واحد البسطام كتجمع فيه دي داس، لي داس ديال لونتربريز. بغيتي تعرف هذاك لو داس واش هو متوازن ولا لا، دونك غادي نعتمدوا على جو ديري جوج ديال لي ديمونسيون او جوج ديال الابعاد. البعد الاول هو لو طو دو كرواسونس دو مارشي، والبعد الثاني هو لا بار دو مارشي ريلاتيف ديتوني. شنو كنعنيو بهادو؟ الوغ غادي تقول لي هنايا حنا توطالور تكلمنا على جوج ديال الابعاد وقلنا بان غادي تكون عندنا لا بوزيسيون كونكورونسيال ويكون عندنا لا تري دو مارشي اللي هي الجاذبيه ديال السوق. الوغ هادو كيبانوا لنا بانهم كيختلفوا، يعني في التسميه كيختلفوا على هادوك لي دو ديمونسيون اللي تكلمنا عليهم. الوغ الجواب هو ان هاد لو طو دو كرواسونس دو مارشي و لا بار دو مارشي ريلاتيف راه تو سامبلومون راه نفس المبدا اللي تكلمنا عليه. انا غادي نشرح لكم. ملي كتقول لو طو دو كرواسونس دو مارشي، لو طو دو كرواسونس دو مارشي هو معيار كيحدد لينا درجة الجاذبية ديال واحد السوق. ملي كنلقاو لو طو دو كرواسونس مرتفع، يعني واحد لو مارشي اللي فيه اون تري بون كرواسونس، كنقولوا بان هذا عنده جاذبيه كبيره، واحد المارشي اللي عنده واحد الجاذبيه كبيره. اما الا كان لو طو دو كرواسونس نازل كتقول بان ما عندوش واحد الجاذبيه. دونك طو دو كرواسونس دو مارشي هو اللي كيعكس لا تري دو مارشي، هو اللي كيعكس لا تري دو مارشي. ولا بار دو مارشي ريلاتيف ديتونو، هنا ربما الكلمه اول مره كاين بالنسبه لسيغتان بيرسون اول مره غادي يسمعوها، ولكن غادي تفهموا باغ لا سويت بان اصلا باش يمكن لينا نحسبوا شي حاجه سميتها لا بار دو مارشي ريلاتيف، كنشدوا دائما بحال كنقولوا هنايا باللغه العربيه اللي بغينا نترجموها هي حصه السوق النسبيه. النسبيه يعني نسبه لشي حاجه. وغادي تلاحظوا بان اصلا باش نلقاو هاد لا بار دو مارشي ريلاتيف كناخذوا لا بار دو مارشي ديال لونتربريز وكنقسموها على لا بار دو مارشي ديال لو برينسيبال كونكورون. مادام انك كتشد لابار ديالك وتقسمها على لابار دو مارشي ديال لو برينسيبال كونكورون، راك ضمنيا كدير واحد المقارنه بينك وبين المنافس الرئيسي ديالك باش تعرف راسك واش انت احسن منه ولا قل منه،
وهنا كتجي لا نوسيون ديالاش ديال لا بوزيسيون كونكورونسيال الموقع التنافسي واش نتايا هو لو ليدر لو شالنجر ولا ان سويفر دونك لا بار دو مارشي ريلاتيف هي اللي غادي تعكس لينا لا دوزيام ديمونسيون اللي هي لا بوزيسيون كونكورونسيال دونك نعاود بور اون ديرنيير فوا دونك قلنا دابا هاد لا ماتريس بي سي جي هي واحد الأداة للتحليل الاستراتيجي اللي غادي تمكن لنا أننا نوصلوا نعرفوا واحد يعني شوف هنايا سي فري كاينه لا نوسيون ديال ليكيليبر ولكن ربما من بين الأمور اللي مهمة هي ربما هاد الكلمة ديال بوزيسيوني هادي بوزيسيوني يعني غادي بحال غادي نشدوا لي داس ديالنا وغادي نبداو نبوزيسيونيهم نحطوهم باش نعرفوا كل واحد الموقع ديالو فين كاين من خلال جوج ديال لي ديمونسيون هاد جوج ديال لي ديمونسيون شكون هما لو طو دو كرواسونس دو مارشي وقلنا بان لو طو دو كرواسونس دو مارشي هو انعكاس ديالاش هو انعكاس ديال لاتري دو مارشي اللي هي جاذبيه السوق لا دوزيام ديمونسيون هي لا بار دو مارشي ريلاتيف اللي هي حصه السوق النسبيه واللي هي انعكاس للموقع التنافسي ديال لونتربريز لا بوزيسيون كونكورونسيال ومازال غادي نوضحوا هادو دافونتاج كل ما غادي نافونسي في لو كور ديالنا كل ما غادي توضح ربما الصوره اكثر الوغ هنايا هاد les deux critères ou les deux dimensions يعني هاد جوج ديال المعايير او هاد جوج ديال الابعاد نشوفوا تعريف بيهم alors le taux de croissance du marché اللي هو نسبة نمو السوق كيتسمى aussi يعني ملي كنقولوا لو طو دو كرواسونس دو مارشي راه كنعنيو بين لو طو دو كرواسونس دو دومين داكتيفيتي استراتيجيك يعني ديال لو داس يعني ما نتخيلوش باننا كنتكلموا على ان مارشي بالمفهوم ديال لو ماركتين اوبيراسيونيل لا حنا كنتكلموا دابا في لو ماركتين استراتيجيك ومادام انه سي ماركتين سي لو ماركتين استراتيجيك دونك كنتكلموا على دي داس دي دومين داكتيفيتي استراتيجيك دونك غادي نشوفوا لو طو دو كرواسونس ديال لو داس اشنو كيعني ce dernier est mesuré à partir des données statistiques disponibles. Alors, فين غنلقاو هاد لو طو دو كرواسونس هما احصاءات كتاخذها من السوق ودايوغ نتوما بالنسبه لكم هذوك الاحصاءات او الاحصائيات غادي تلقاوهم عندكم في لي دوني يعني في الاول كيقول لك مثلا هاد لو داس او هاد لو مارشي ها نسبه النمو فيه دونك حنا بالنسبه لنا هذاك لو طو دو كرواسونس غادي نحتاجوه لانه من المحددات اللي غادي تمكن لينا اللي غتمكننا اننا نعرفوا الموقع ديال واحد لو داس ou la position ou là le positionnement ديالو ماشي la position le positionnement ديالو مازال غادي نشرحوها ان شاء الله il permet de juger du dynamisme de l'activité de l'entreprise c'est normal يعني هنايا هاد لو طو دو كرواسونس غادي يمكننا اننا نعرفوا ونوصلوا اننا اون جوج نحكموا حتى على الديناميكيه ديال النشاط ديال واحد لونتربريز مي انا اللي كيهمني في هادشي كامل هو ان هاد لو طو دو كرواسونس اول حاجه هو كنلقاوه هو واحد الاحصائيات اللي كنلقاوها وكناخذوها من واحد لو مارشي ولا من واحد لو داس لو دوزيام critère ou la deuxième dimension اللي هي la part de marché relative la part de marché relative غادي نبقاو نختصروها بالكلمه ديال PDMR alors la part de marché relative détenue par l'entreprise mesurée par son poids relatif par rapport à son principal concurrent alors هنايا انا غادي نوضحها de façon اول حاجه نزيدو شويه نطلعوا هاد الباج باش تكون واضحه غادي نسطر على mesuré par son poids relatif voilà par rapport à son principal concurrent donc هذه اللي سطرت عليها بالخضر donc هاد لا part de marché relatif كيفاش كنلقاوها comment peut-on la mesurer il est mesuré par quoi par le poids الوزن ديال l'entreprise par rapport à quoi مقارنة مع le principal concurrent يعني هنايا هذا هو علاش تكلمنا على غولاتيف يعني هي نسبيه دائما فاش كنقولوا الكلمه ديال نسبيه كنقولوا نسبه لشي حاجه يعني بحال كنقولوا لا بار دو مارشي ديالنا نسبه لاش لا بار دو مارشي ديال لو برينسيبال كونكورون اي دونك غادي نشوفوا بان
الاصل هو اننا باش نلقاو هاد لا بي دي ام ار لا بار دو مارشي ريلاتيف كناخدو لا بار دو مارشي. D'ailleurs, la part de marché, généralement, il est mesurable par quoi? Il est mesurable par le chiffre d'affaires. يعني باش تعرف الحصة ديالك في السوق كتاخد دائما لو chiffre d'affaires. بعبارة أخرى، بحال غادي نوليو ناخدو لو chiffre d'affaires ديال l'entreprise ونقسموه على لو chiffre d'affaires ديال le principal concurrent. وهذا كيعطينا ce qu'on appelle une part de marché relative اللي ما كتكونش en pourcentage، ما كتكونش en pourcentage، كتكون إما يعني يعني نتخيلوا مثلا انا عندي ان شيفر دافير ديال مليون ولو كونكورون برينسيبال ديالي عنده حتى هو مليون. الا بغيت تلقى لي لا بار دو مارشي ريلاتيف او بغيت تلقى لا بار دو مارشي ريلاتيف شنو غادي ندير؟ غناخذ مليون ديالي ونقسمها على مليون ديال لو برينسيبال كونكورون، غادي نلقى واحد. اشنو المعنى ديالو؟ واحد المعنى ديالو بانني عندي نفس لا بار كو لو كونكورون ديالي، كاين تساوي في لي بار دو مارشي. ولكن اون فوا كنبدا نفوت في واحد، كنفوت 1. شنو كتعني انني كنفوت 1؟ يعني كتعني بان لا بار دو مارشي ديالي انا ولات كبر من لا بار دو مارشي ديال لو برينسيبال كونكورون. دونك هنايا الا كانت سوبيريور ا 1 راني دخلت. مي الا كانت لا بار دو مارشي او الا كنفوتو، يعني الا بدينا كنفوتو واحد، شنو المعنى ديال اننا كنفوتو واحد؟ يعني la part de marché de l'entreprise ولات كبر من la part de marché ديال le principal concurrent. Et donc او مثلا الى لقينا بان c'est inférieur à 1 ça veut dire بان la part de marché ديال l'entreprise est inférieure à celle ديال le principal concurrent. دونك ربما الصوره هنايا واضحه. دونك بشكل عام الا بغينا دونك نلقاو اون بار دو مارشي ريلاتيف اللي هي البعد الثاني اللي كنحتاجوه بور لاناليز ديال واحد لو بورتفوي ديال لي داس، كناخدو لا بار دو مارشي ديال لونتربريز وكنقسموه على لا بار دو مارشي ديال لو برينسيبال كونكورون. ممكن يساوي واحد. الا كيساوي واحد دونك صافي دير راه عندنا نفس لابار كو لو كونكورون برينسيبال. ممكن تكون كثر من واحد دونك صافي دير لابار ديالنا راه كبر من لابار دو مارشي ديال لو برينسيبال كونكورون. و بيان سور الحاله الثالثه الا كان عندنا قل من واحد راه كتعني بان لابار ديالنا قل من لابار ديال le principal concurrent. Alors, je continue. Cela signifie qu'il est mesuré grâce au rapport entre la part de marché de l'entreprise ou des ventes exprimées en chiffre d'affaires, donc sur celle du concurrent le plus important ou de la moyenne de celle de l'ensemble des concurrents. يعني ممكن بعض المرات في عوض ما تاخد يعني لا بار ديال لو برينسيبال كونكورون بعض المرات كتمشي كدير لا موين ديال واحد المجموعه ديال لي كونكورون. هذه كنحتاجوها سورتو الا كانوا عندنا بزاف ديال لي كونكورون اللي متقاربين، يعني ما كاينش واحد لو كونكورون اللي متميز وبين بانه هو لو برينسيبال كونكورون. تماك بعض المرات كتضطر انك دير لا موين، مي هو الاصل هو انك دائما كتشوف لا بار ديالك بارابور لو برينسيبال كونكورون. Grâce à ce rapport, on obtient alors une idée de la position concurrentielle de l'entreprise. وهادشي اللي قلنا دائما هاد لابار دو مارشي ريلاتيف بحال كتعطينا واحد يعني فكره على الموقع التنافسي ديالنا. الا رجعنا ربما لذاك الرقم ذاك لو شيفر اللي عطيتكم اللي هو واحد، دونك الا فتنا واحد صافي دير حنا اكثر من لو كونكورون ديالنا دونك جو سوي ليدر. والا لقينا قل من واحد راه صافي دير جو سوي جوست ان شالونجر. دونك هنايا هذا هو المفهوم ديال هاد لابار دو مارشي ريلاتيف اللي غادي تحدد لينا بيان سور لا بوزيسيون كونكورونسيال ديالنا اللي هو الموقع التنافسي. دونك جو كونتيني. الوغ دابا بالنسبه يعني كيفاش غادي نقادو هاد لا ماتريس. دونك قلنا بان كنتكلموا على اون ماتريس. الوغ في هاد لا ماتريس فيها جوج ديال الابعاد. هاد جوج ديال الابعاد غادي نترجموهم سو فورم ديال جوج ديال لي زاكس، جوج ديال المحاور. بحال كنديرو في اون بريزونطاسيون غرافيك. Une présentation graphique à combien de dimensions? À deux dimensions. لأننا عندنا جوج ديال لي ديمونسيون، عندنا جوج ديال لي زاكس. دونك هاد لي زاكس كل واحد غادي ياخد اون ديمونسيون. واحد غادي ياخد لو طو دو كرواسونس دو مارشي وواحد غادي ياخد لا بار دو مارشي relative. دونك نكملوا لو سيبور ديالنا، نكملوا هاد لو باراغراف. Sur la matrice se trouve
Alors, غير باش نبينو فين وصلنا. Donc, sur la matrice se trouve النقطة الأولى sur l'axe des ordonnées. يعني ملي كنقولوا لاكس دي زوردوني كنتكلموا على لاكس فيرتيكال اللي هو العمودي. اشنو كيكون فيه؟ كيكون فيه لو طو دو كرواسونس. الوغ لو طو دو كرواسونس غنقسموه لجوج ديال لي بارتي، اما ان طو دو كرواسونس élevé ولا ان طو دو كرواسونس فaible. والدوزيام اكس اللي هو لاكس دي زابسيس غادي تكون فيه لا بار دو مارشي ريلاتيف، وبدورها حتى هي غادي نقسموها لجوج ديال لي بارتي، اون بارتي élevée et une partie faible. يعني بعبارة أخرى لو طو دو كرواسونس غادي يكونوا فيه جوج ديال لي بارتي، و لا بار دو مارشي ريلاتيف حتى هي فيها جوج ديال لي بارتي. لاكس بلوتو لو طو دو كرواسونس غادي تحط في لاكس ديال لي زوردوني اللي هو لاكس فيرتيكال، و لاكس دي زابسيس ou plutôt la part de marché relative غتحط في l'axe des abscisses اللي هو l'axe horizontal اللي هو الأفقي. بهاد العبارة كيعني بأن مادام أن عندنا جوج في جوج صافي دي غادي يكون عندنا 4 ديال لي كاس، 4 ديال الخانات. الوغ باش الأمور أو الصورة توضح، دونك حنا غادي نشوفو بيان سور نشوفو جوست أبخي الشكل ديال هاد لا ماتريس. مي كيف ما قلت لكم ديجا ربما انا كتبت لكم هنايا في الاخر غير تعريف بهذاك داك لو بيرو اللي حط هاد لو كابيني اللي حط هاد لا ماتريس اللي تسمات بي سي جي. قلنا هي بوستون كونسلتينغ جروب. لو بوستون كونسلتينغ جروب كريي ا بوستون يعني بيان سور راك كلكم كتعرفوا بوستون راه كاينه aux États-Unis en 1963. وربما هاد البي سي جي هو ما غاديش هو الاحدث في هذوك لي ماتريس. يعني غادي تلاحظوا بان لي زوتر ماتريس قدام اون كيلكو او بلوتو هذوك لي بيرو الاخرين، يعني دوك ماكينسي و ادي ال قدم من هذا بي سي جي. الوغ بي سي جي حط واحد لا ماتريس امتى في اش من عام، او امتى تكريي لو بيرو؟ تكريا في 1963 par qui par Bruce Henderson. Alors, Bruce Henderson دار un cabinet international de conseil en stratégie. Donc هذا غير باش نعرفوا امتى كانت النشأة ديال هاد لو كابيني اللي هو لو كابيني بي سي جي. الوغ دابا نمشيو اللي كيهمنا حنايا، واللي كيهمنا هو بيان سور الشكل ديال هاد لا ماتريس. الوغ الشكل ديال لا ماتريس هو هذا، وحاولت ما امكن انني نوضح لكم بطريقه ربما تكون بسيطه. الوغ هاد المعلومات اللي عندنا او ديبو، يعني هاد لي دو لين اللي عندنا هنايا انا غادي نرجع ليهم. مي كيف ما قلت لكم دابا، قلت لكم بان غادي يكون عندنا بحال اون سورت دو بريزونطاسيون غرافيك. اون بريزونطاسيون غرافيك اللي غادي يكونوا فيها جوج ديال لي زاكس. هانتوما لاحظوا هنايا هذا اللي كنبين هنايا، هذا سي لاكس فيرتيكال اللي هو المحور العمودي، والمحور فين غادي بادي من هنايا من التحت من هذه النقطه هذه وغادي حتى لهنايا، فوالا حتى لهذه النقطه هذه. دونك هذا شنو هو؟ سي لاكس دي زوردوني. ولاكس دي زوردوني هو اللي غادي يكون فيه اشنو؟ غادي تكون فيه لو طو دو كرواسونس دو مارشي. الوغ ربما حنايا الصوره ربما باسكو لا ماتريس عندنا راه باينه، مي انا غادي نحاول ما امكن في هاد لو طابلو هذا غنحاولوا نتخيلوا باننا يلا كنقادوا لا ماتريس بور لا بروميير فوا.